بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتنا اللي راهم يعيطوا لي وعلى جال الخدمه، يا ودي سمحوا لنا، الله غالب، احنا رانا خدامين والله غير كل يوم. ونشكر نشكر نشكر الناس بزاف بزاف اللي راهم يعيطوا لي وراهم يمدوا لي في النصايح، يعطيهم الصحة، بارك الله فيهم. ونشكر نبيل بالوزداد اللي راهم يعيطوا، شوف راهم يعيطوا، ما شوف البلدان تاع الجزائر كاملة راهم يعيطوا منها، مسطيف، عنابة، قسنطينة، بجاية، تيزي وزو، غرداية، المهم الجزائر كاع راهم يعيطوا. ان شاء الله يعطيهم الصحه، بارك الله فيهم. اللي راه يمد لي في النصائح راه يمد لي، اللي راه يشكر راه يشكر. ونشكر الاخت اللي جات البارح، جات هي والزوج تاعها لهنايا، يعني هما راحوا طلبوا باش يجيبوا طباخ. مول الصاله قال لهم لا لا، قال لهم الطباخ تاعي ما كاش، ما تجيبوليش واحد اخر. المراة هذه كي دخلت لهنا شغل والله غير فرحت هي، قالت لي باش نجيبك انت، قالت لي انا كنت معوله باش نجيبك انت وانت راني لقيتك لهنا. يا خويا نقول لها بارك الله فيك وجزاك الله خير وربي يحفظكم. كاين même الناس اللي راهم قالوا لي ما تخليش الماكلة تاعك وحدها. الماكلة تاعي ما راهش وحدها، راني هنا عندي كاميرا راهي لهنايا وشلايض تاعنا، شوف درنا لهم خفاف ان شاء الله، ها كيما راكم تشوفوا، parce que على بالكم باللي راهي سخانه، intoxication والدنيا انسان. وعندنا شطيطحه، عندنا الشربه فريك، وعندنا اللحم الحلو. ارواح تشوف شلايض، هام لك وراهم وليدي، هام الشلايض تاعنا تاع اليوم. هادو يروحوا ال côté تاع النساء، واللي يبقاو لهنا يروحوا تاع الرجال، وهادو تاع غدوه ان شاء الله. ها روح وري لهم تشوف تاع غدوه ان شاء الله. ها هو اللحم تاع غدوه ان شاء الله. راه انا درناه برك، رانا مشى la pression، بدلوا الباسينات، نعاودوا نرجعوه في الباسينات inox كيما جابهم السيد برك حطينا. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير، حفظكم الله ان شاء الله. هاي السلام عليكم.